ينفي المزاعم التي تناولت عن المبتلى ويؤكد الصراع عالي اللواء تكلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأمور ممتازة جدا ونحن بصحة ممتازة. والطائرة الذي أرسلها الحوثي طائرة فاشلة قرحت على بعد ولن تصيب أحدا ولن يروح علينا أحدا من الأفراد من القادة. كلنا بسلامات وأمورنا ممتازة وصحتنا ممتازة، وإن شاء الله إنه لا يصيب قوتنا المسلحة أي أذى. والحوثة فاشلين مهما أرسلوا من طائرات بدون طيار أو طائرة مفخخة، هذه الطائرة هي أتت مفخخة ونحن على معرفة أن نبي يستخدموها، لكنها لا تضر أي شيء. والأمور يعني العرض مشى بشكل ممتاز وانتهى الحفل ونحن بروح معنوية عالية، والطائرة تفجر على بعد من مكان المنصة. شكرا.